الاهالي. Stand right here. Ask her the questions you need to ask her. كيف شعورك اول شيء؟ كنتي متوقعه؟ أكيد لا، ما كنت متوقعة، بس إنه ما بعرف، الشعور كانوا كثير حلوين. بطل اقدر اوصل. شو اول شيء رح تعمليه؟ أول شغلة حأعملها هي الشكر. Sorry، خلينا نكفي ال interview. شو اول شيء رح تعمليه؟ أول شيء.